السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع حضراتكم دكتور شادي النجار Lecturer of Removable Orthodontics at BUC. استكمالا لموضوع الميجر كونكتورز، احنا كنا اتكلمنا المرة اللي فاتت عن الماكسيلاري ميجر كونكتور وعن الاوتلاين اللي احنا بنعمله عشان خاطر نرسم الميجر كونكتور الانديكيتد للحالات الماكسيلاري اللي احنا كنا اتكلمنا عليها المرة اللي فاتت. فاحنا استكمالا للموضوع ده هنتكلم النهارده عن المانديبولار ميجر كونكتور والاوتلاين بتاعه والانديكيشنز وكونتر انديكيشنز وديفرنت فورمز اوف مانديبولار ميجر كونكتور، وايه انسب حاله لكل حاجه من الحاجات اللي انا بستخدمها في انواع المانديبولار ميجر كونكتورز المختلفه اللي انا هستخدمها النهارده مع بعض. فور اكزامبل احنا عندنا النهارده تو كاست. الكاست المانديبولار معايا النهارده عباره عن الكاست الاولاني عباره عن كينيدي كلاس 1 فري اند سادل بايلاترال كينيدي كلاس 1، والكاست التاني اللي معايا عباره عن كينيدي كلاس 2 موديفيكيشن 1 بوستيريور موديفيكيشن. فاحنا اساسا الديفرنت فورمز بتاعه المانديبولار ميجر كونكتور احنا هنتكلم على تو اونلي فورمز احنا اللي ممكن نستخدمهم معانا في الكاست، حاجه اسمها لينجوال بار والتانيه اسمها لينجوال استراب. خلينا نبتدي مع بعض باللينجوال بار. اللينجوال بار بتاعي علشان نعرف نفرق بين different forms of الماكسيلاري او المانديبولار ميجر كونكتورز. فعندنا الثلاثه ميجر كلاسيفيكيشن للميجر كونكتورز بتاعتي، حاجه اسمها بار، حاجه اسمها ستراب، حاجه اسمها بليت. تمام. البار عباره عن واكس باتن او ميتال من الميجر كونكتور، عباره عن increase thickness of الميتال، بس الويتس بتاعه بيبقى decreased الويتس بتاعه. انما الاستراب بتاعي بيبقى العكس تماما. الاستراب بيبقى الثيكنس بتاعه رفيع جدا، بس على العكس الويتس هو اللي بيبقى كبير معايا بالبوزيتيف زي ما حضراتكم شايفين. يبقى الفرق بين البار والاستراب في اي ميجر كونكتور سواء كان ماكسيلاري او مانديبولر ان البار بتاعي تخين شويه، بيعمل انترفيرنس وديسكومفورت للبيشنت بتاعي، بس بيديني ريجيديتي كان ويزستاند اول ماستيكاتوري فورسز. فالبار عباره عن انكريز الثيكنس بتاعي بط الويتس بتاعي بيبقى ديكريزد. الاستراب العكس تماما، الثيكنس بتاعي بيبقى رفيع، بيبقى البيشنت بتاعي بيعمل له ادابتيشن وكومفورت ليفل عالي جدا، انما الويتس بتاعي هو اللي بيبقى برود ويتس، انكريز الويتس بتاعي علشان خاطر يعمل ايكوال فورس ديستريبيوشن ويديني فيما يسمى التيشو سبورت اللي احنا كلنا عارفينه. انما البليت شبه الاستراب، تكيز السيكنس شيت رفيع جدا من الميتال او من الواكس باتن، والويتس بتاعي بيبقى زياده شويه عن الويتس بتاع الاستراب، بيخلي لي اللي انا بسميه حاجه اسمها كومبليت بالاتال بليت، او بيغطي لي البلت كله زي عمله الكومبليت دنشر بتاعي. طيب الكلام ده البلاتال بليت ابليكابل معانا في المانديبولار ميجر كونكتور؟ لا، مش ابليكابل معانا. فاحنا الحاجتين اللي بنتكلم فيهم مع المانديبولار ميجر كونكتور هما اللينجوال بار وهنعرف الاوتلاين بتاعه، واللينجوال ستراب وهنعرف الاوتلاين بتاعه. فلما نرجع للموضوع بتاعنا هنلاقي ان عندنا الحاله بتاعتنا كينيدي كلاس 1. رسمنا الدنشال بيز بتاعي بالاوتلاين بتاعه اللي احنا كنا عارفينه، رسمنا البوزيشن بتاع الاوكلوزال ريست، وزي ما احنا عارفين ان الفري اند سادل بيحب دايما الاوكلوزال ريست يبقى في الفار زون، والباوندد هو اللي بيحب الاوكلوزال ريست بتاعه بيبقى في النير زون زي ما حضراتكم شايفين. هنا ديستال اكستنشن، هنا الباوندد سادل، هنا نير زون، هنا فار زون. نرجع تاني لكينيدي كلاس 1 ونقول ان احنا عندنا في كينيدي كلاس 1 المفروض نرسم لينجوال بار ميجر كونكتور connecting او joining between different parts of removable partial denture، والبارتس اللي عندنا الموجوده هيبقى الكلوزال ريست والدنشال بيز on one side ويعمل joining مع الدنشال بيز والكلوزال ريست on the other side. الكلام ده بيتعمل بايه؟ بيتعمل بحاجه اسمها mandibular lingual bar act as a major connector. فعلشان خاطر نقول ان المانديبولار لينجوال بار اسمه لينجوال بار، فاكيد هنشتغل على اللينجوال سايد، محدش يعمل بار على الليبيال سايد لان ساعتها هيبقى اسمه ليبيال بار. فاحنا بنسميه according لللوكيشن او البوزيشن بتاع المانديبولار ميجر كونكتور.
فبما اننا هنتكلم في حاجه اسمها lingual part، فاللينجوال بارت بتاعنا بيبقى on the lingual side of the lower cast او lower mandibular cast بتاعي. فلو ان احنا اتفرجنا كده مع بعض هنلاقي ان في عندنا جينجفال مارجن واخد شكل السكالبنج ابيرنس. فلما نيجي نعمل المانديبولار ميجر كونكتور اللي هي اللينجوال بار بتاعتنا، لازم البوردر بتاعتي تبقى بارل للجينجفال مارجن بتاعي، علشان ما يكونش الميجر كونكتور نازل داونورد او ابورد دايركشن، لازم يكون بارل للاند مارك فيكسد ومعروفه هي الجينجفال مارجن. طيب دي نقطه. النقطة اللي بعد كده بيبقى عندي الميجور كونكتور ليه ابر بوردر ولور بوردر. الابر بوردر بتاعي لازم يكون بلو الجينجفال مارجن باي من 3 ل 5 ملم تحت الجينجفال مارجن. الويتس بتاع البار زي ما اتفقنا بيكون الويتس بتاعه رفيع بس السيكنس بتاعه تخين، لانه اساسا اسمه بار موجود في اللينجوال سايد، فعشان كده بسميه لينجوال بار. فالويتس بتاعه بيبقى صغير، بيبقى عبارة عن 4 ملم. كل الكلام ده هنقيسه بالجراف بيبر يا فندم. يبقى احنا كده لو حضراتكم شايفين نزلنا تحت الجينجفال مارجن من 3 ل 5 ملم، حسبنا الويتس بتاع البار بتاعي 4 ملم، يبقى احنا كده ابتدينا نظبط الاوت لاين. ما ننساش ان الابر بوردر بتاعي لازم يبقى بارل للجينجفال مارجن زي ما انا راسمها بالمنظر ده، عشان ما يبقاش داونورد او ابورد دايركشن يبوظ لي البايوميكانكس او البايوفيزيكس اللي انا شغال بيها في البارشل دنشر ديزاين بتاعي. طيب الحاجه الثانيه بقى والاخيره اللي لازم اتكلم عليها، وهنا هنقلب الكاست مخصوص عشان نتكلم عليها بالتفصيل الممل. خلينا نتكلم في ظهر الكاست ده عشان عندي الدنيا واضحه شويه. الاوت لاين او الكروس سيكشن، كروس سيكشن بالعربي معناها المقطع او الجهاز العرضي او المقطعي للميجور كونكتور بتاعي، بيبقى حاجه اسمها هاف بير شيبد. يعني ايه هاف بير شيبد؟ يعني نص كومتايه. يعني لو حبينا نرسم الكومتايه بتاعتنا بالمنظر ده، فده كده ايه الكومتايه بتاعتي اللي انا بعلم عليها هنا. هنيجي نقسمها نصين بالسكينه، هيبقى عندنا حاجه اسمها هاف بير شيب. فالابر بوردر بتاعي بيبقى راوندد على صغير، انما اللور بوردر بتاعي بيبقى راوندد على كبير عشان يديني هاف بير شيب. الفلات سيرفيس بتاعي هو اللي عامل ريستنج على الجنجفه، والتو راوندد سيرفيس سواء كان راوندد صغير او راوندد كبير هو اللي مواجه للفري سيرفيس او التنج وسب ميكوزال او سب لينجوال تيشوز اللي موجوده تحتيها. تمام. فعلشان كده لما نيجي نعملها هنقول ان احنا بنعمل جويننج بتوين الابر واللور ليميت بتاعتي. فكده نفتكر مع بعض احنا بننزل تحت الجينجفال مارجن بدل ليه من 3 ل 5 ملم. الويتس بتاع المانديبولار لينجوال بار المفروض يبقى 4 ملم. يبقى انا كده ايه حددت الليميت اللي انا هشتغل عليه. لما نيجي نعمل جويننج مع بعض كده للاثنين دنشال بيز، بنعمل جويننج كده سيركمفرنشال تحت الجينجفال مارجن، وما ننساش ان هو لازم يكون بارل ليه لغايه ما اوصل للايه؟ للدنشال بيز بتاعي. تمام. لما يجي نوصل للدنشال بيز انا لازم اربط الانتير بوردر بتاعت الدنشال بيز بتاعي زي ما حضراتكم شايفين بالمنظر ده. انا كده ايه بالابر ليميت او الابر بوردر بتاع المانديبولار لينجوال بار وصلت بالانتير بوردر بتاعت الدنشال بيز بتاعتي. طيب اللور بوردر بتاعت اللينجوال بار بوصلها لغايه فين؟ لغايه ما اوصل عند الجنكشن بتوين الثيرد الاولاني والثيرد التاني من الدنشال بيز بتاعتي بالمنظر اللي انا هوريه لحضراتكم ده. تمام. ادي الدنشال بيز بتاعي مقسمه لكم اهو لثلاثه ايكوال لثلاث تلات متساويين. باجي عند الجنكشن بتوين التلت الاولاني والتلت التاني واوقف اللور بوردر بتاعتي عند الجنكشن ده. اشمعنى؟ عشان لما اجي اوصل بتوين الابر بوردر واللور بوردر بتاعت المانديبولار لينجوال بار بوصلها بخط اوبليك بزاويه 45 درجه بالمنظر ده. شايفين الزاويه ال 45 درجه ديت عملت لي حاجه اسمها بيفل. البيفل ده هو اللي بيبقى اكشولي الفينش لاين بتاعي، الاكسترنال فينش لاين ان انا ببني عليه الدنشر بيز اللي بيوصل لحد اللينجوال باوتش تحتيها بالمنظر اللي حضراتكم شايفينه. في حته البيفلايه او البيفل الصغيره اللي انا عملتها لكم ديت بزاويه 45 درجه اتعملت عند الجنكشن بتوين الثيرد الاولاني والثيرد الثاني بتاعت الدنشر بيز،
خليتها لي اكت از ا فينيش لاين، هو ده اللي بيشيل او بيعمل كارينج للاكشوال اكريليك دنشر بيز اللي واصل معايا لغايه اللينجوال باوتش بتاعتي في اللور مانديبولار ارش. تمام. للناس اللي تاهت تعالوا نتفرج عليها الناحيه الثانيه، والمره دي هتبقى اوضح شويه. نرجع مع بعض ونقول ان احنا عندنا الابر ليميت واللور ليميت بتاعي بالمنظر حضراتكم شايفينه. باجي عند الجنجفال مارجن بحسب بيلو الجنجفال مارجن باي من 3 ل 5 ملم، ولازم الابر ليميت او الابر بودر بتاعي يكون بارلل للجنجفال مارجن، مفيش داونورد ولا ابورد دايركشن. فعشان كده بفضل راسم الاوت لاين بتاعي لغايه ما اوصل للانتير بودر بتاعه الدنشر بيز، واروح لاحمها بالمنظر ده. السيكنس بتاع او الويتس قصدي بتاع اللينجوال بار لازم يكون 4 ملم، لان البار بيتميز ان هو بيبقى ديكريز ديكريز الويتس انكريز السيكنس بالمنظر اللي حضراتكم شايفينه. طيب نيجي بقى عند البوستير او اللور بوردر بتاعه اللينجوال بار، وزي ما اتفقنا في الناحيه الثانيه بوصلها بويتس 4 ملم بدل للجنجفال مارجن. اول ما اوصل عند الجنكشن بتوين السورد الاولاني والسورد الثاني بتاعه الدنشر بيز بوقف، وباجي بعد كده اوصل ما بين الابر بوردر واللور بوردر بتاعه اللينجوال بار بزاويه 45 درجه عشان يعمل لي بيفل. البيفل ده هو اللي بيبقى اكشولي الفينش لاين اللي بيكارينج الدنشر بيز الاكريليك اللي موجوده اللي بتعمل كارينج للارتفيشال تيز. تمام. يبقى احنا كده يا فندم ايه، رسمنا اللينجوال بار بتاعنا في كينيدي كلاس 1. حاجه اخيره بعد ما بنعمل الواكس باترن بتاعي، بجيب الكفر بتاعي وبعمل سيننج للابر بوردر بتاعي عشان يحافظ لي على شكل الهاف بير شيب اللي احنا كنا اتفقنا عليه. فلما اجي اعمل سيننج للابر بوردر واعمل راونديشن لللور بوردر هيديني شكل الهاف بير شيب. اول ما امشي صباعي عليه كده احس ان في هاف بير شيب along اللينجوال بار مانديبولار ميجو كونكتور بتاعي. فاحنا كده ايه متفقين على الشكل الظريف ده. تمام. ما ننساش ان احنا بعد كده اي كلوزر ريست تايهه وطالعه من غير صاحب بننزل لها ماينو كونكتور بالبنديكولر على عامله زاويه قايمه او رايت انجل على المانديبولار ميجو كونكتور. فعندنا هي اوكلوزر ريست تايهه ملهاش صاحب اللي هي بتاعت الفار زون بتاعت الفري اند سادل كيس، بنزل منها ماينو كونكتور المفروض تبقى لينجوال علشان خاطر الاستاتيك ات رايت انجل بالبنديكولر على اللينجوال بار ميجو كونكتور. يبقى انا كده ايه رسمت الميجو كونكتور بتاعي على استعداد ان انا اعمل لها واكسنج واظبط لها شكل الواكس باترن بتاعها. تمام. طيب تعالوا نتفرج شويه على الديزاين التاني اللي انا عايز اعمله لكم. احنا قلنا ان احنا هنتكلم في حاجتين، هنتكلم في حاجه اسمها اللينجوال بار وهنتكلم في حاجه اسمها اللينجوال ستراب. خلي الافق بتاعكم واسع شويه. مش معنى انا رسمت لكم في كينيدي كلاس 1 اللينجوال بار يبقى احنا في اي كينيدي كلاس 1 هنستخدم اللينجوال بار، ومش معنى ان انا هعمل لكم في كينيدي كلاس 2 لينجوال ستراب يبقى اي حاله كينيدي كلاس 2 اعملها لينجوال ستراب وخلاص. انا عايز الدنيا تبقى ماشيه بالفهم شويه اكتر ما هي حفظ. اللينجوال ستراب ده فايدته ايه؟ فايدته ان انا لو عندي ويك اباتمنتس موجوده انتيريورلي يبقى انا كده محتاج ان انا اعمل لها جبيره او سبلنتنج كتثبيت للسنان ديت. مين يقدر يثبتها لي وليه سبلنتنج افكت عليها؟ حاجه اسمها اللينجوال ستراب عامله تو تيشو سبورت عليها تمنعني من الموفمنت او تقليل الموفمنت اللي عليها، يبقى اكت از سبلنتنج او تثبيت. كلمه سبلنت يعني تثبيت او تكبير. تمام. الحاجه الثانيه ان هي بتزود لي السيرفيس اريا اوف كونتاكت بتوين التوث اند التيشو، فعشان كده بتزود لي كميه التوث تيشو سبورت اللي موجوده عندي، فبتعمل لي كمان حاجه اسمها كروس ارش استابلايزيشن هنفهمها في النظري مع بعض، وبتديني برضو اندايركت ريتنشن كل ما يتجن ويعمل لي روتيشن يصد معايا في الانتيريور تيث، وديت حاجه معروفه معانا من ايام شابتر الفورسز. طيب تعال بقى نتفرج كده على اللينجوال ستراب. مطلوب مني في اللينجوال ستراب ايه؟ ان انا احدد برضو الاوت لاين بتاعتي.
فاللينجوال ستراب مميز بايه؟ مميز ان هو بيعمل كفرنج لللينجوال سيرفيس بتاعه الانتيريور تيث من اول السنجولم لحد بلو الجنجفال مارجن بارل للجنجفال مارجن بتاعتي. فلو احنا مثلا ادي النقط اللي انا عاملها ديت، هي ديت السنجولم اللي المفروض تتغطى بتاعتك يا فندم. ومحدش يقول لي السنجولم اهي عشان الناس اللي مش شايفه النقط، ومحدش يقول لي السنجولم موجوده في البي مولر. السنجولم از اناتومي موجوده من اول الكناين لحد الكناين الناحيه الثانيه، لكن البي مولرز ما فيهاش سنجولم. اوكي، عشان تو كاسب. تمام. مطلوب مني السنجولا اللي موجوده عندي في اللينجوال سيرفيس بتاعت اللي هو انتيريور تيث ان هي تتغطى بحاجه اسمها لينجوال ستراب. فعلشان كده باجي عند اللينجوال سيرفيس بتاعت الاباطمنت ديت وبعمل الابر بوردر بتاعي يكون سكالوبينج مغطيلي السنجلم بتاعت اللور انتيريور تيث بالمنظر ده. سكالوبينج يعني فيستونينج، يعني طالعه نازله، سكالوبينج ابيرنس. وما ننساش ان هي تبقى بارل للجنجفال مارجن بتاعتي بالمنظر اللي حضراتكم شايفينه ده. واتاكد ان هي وانا بعمل سكالوبينج ان انا داخل جوه الانتردنتال سبيس، علشان الواكس باترن بتاعي يدخل جوه الانتردنتال سبيس، علشان الميتال بتاع الواكس باترن يبقى ضامن ان هو داخل جوه الانتردنتال سبيس فور ماكسيمم ادابتيشن. اوكي. طيب ما ننساش برضو ان احنا بما اننا شغالين على لينجوال ستراب يبقى المفروض ان احنا برضو ننزل بلو الجنجفال مارجن باي من 3 ل 5 ملم شبه اللينجوال بار اللي احنا استخدمناه. فاحنا كده ايه؟ بننزل تحت الجنجفال مارجن من 3 ل 5 ملم بالمنظر اللي حضراتكم شايفينه ده اهو للناس اللي مش شايفه، بارل الجنجفال مارجن لغايه ما اوصل لغايه الانتيريور تيث بتاعتي من اول الكناين لحد الكناين. يبقى انا كده يا فندم عملت الابر ليميت واللور ليميت. الاريا الان بتوين ديت كل ديت هتتغطى بواكس. بعمل كفرنج للسنجلم وللتيشو اللي تحتيها. ما ننساش ان احنا بنعمل ريليف للجنجفال مارجن عشان هي سنسيتيف اريا ديورنج انسيرشن اند ريموفال ممكن يحصل لها انجري. فعلشان كده انا ايه مطالب ان انا اغطي، وانا بغطي الجنجفال مارجن يكون الريفراكتوري كاست اللي انا شغال عليه الماستر كاست بتاعه كان معمول له ريليف عند الجنجفال مارجن، علشان يبقى موديفايد ماستر كاست اقلب عليها دبليكيشن يطلع لي ريفراكتوري كاست في ريليف منه فيه من الماستر كاست. اظن كده الدنيا بتتظبط مع بعض في اللابوراتوري ستيبس. تمام. اجي اوصل الابر واللور ليميت او البوردر بتاعت اللينجوال ستراب، واجي اوصل هنا برضو اللينجوال ستراب بتاعي. تمام. طيب انا كده لغايه دلوقتي ما عملتش جويننج بتوين رايت وليفت دنشال بيز. تمام. فبوصلها ازاي؟ باجي نفس الكلام بتاعي عند الجنكشن بتوين التلت الاولاني والتلت التاني بتاعت الدنشال بيز، وبوصل بالمنظر اللي حضراتكم شايفينه ده اهو. ادي اللور بوردر بتاعت الستراب. اوكي. عندي اوبشن من اتنين اهو عشان الدنيا تبقى واضحه اكوردنج للديزاين بتاع الدايركت ريتينر اللي هناخده بعد كده. يا اما اعمل كفرنج لللينجوال سيرفيس بتاعت البري مولر ديت واغطيها تمام وتدخل معايا في اللينجوال ستراب، يا اما اوقف قبل البري مولر واكتفي بالكناين باللينجوال ستراب. تمام. وكل الكلام ده هيتحدد معايا في ايه؟ اكوردنج للتايب اوف دايركت ريتينر اللي هيمسك لي الاباطمنت ديت فور فيوتشر ديتنشن. فخلوا الكلام ده مع بعض كده ايه نستنى عليها لغايه لما نوصل لحته الريتينرز. بس هنقول فرضا ان احنا هنغطي اللينجوال سيرفيس بتاعت البي مولر ديت عشان اوصل للانتردنتال سبيس بين ال5 وال4. تمام. بالمنظر حضراتكم شايفينه. يبقى انا كده مطالب بايه؟ مطالب ان انا انزل تحت الجنجفال مارجن ب 4 ملم عشان اوصل بالانتير بوردر بتاعه الدنشال بيز. وبعد كده عندي اللور بوردر بتاعه الميجر كونكتور اعمل لها زاويه 45 درجه شبه اللي انا كنت عامله في كينيدي كلاس 1، هيديني زاويه 45 درجه زي ما حضراتكم شايفين. اكت از او هي اساسا بيفل اكت از
فينش لاين للفيوشر اكريليك ريزين اللي هينزل لي بعد كده during بروسيسنج. تمام، بالمنظر اللي حضراتكم شايفينه. اوكي، يبقى احنا كده يا فندم هنروح مغطيين كل ده بالواكس اهو على الجنجفال مارجن اللي اوريدي ليفد، واروح مغطي الكلام ده كله بالواكس. انا بلون عشان تتخيلوا ان انا كل ده غطيته بالواكس. يبقى انا كده عملت حاجه اسمها ايه؟ عملت حاجه اسمها lingual strap extending from ايه؟ extending from المغطيالي السنجلم والتلاتة 4 ل 5 ملم التيشو اللي تحتيها تحت الجنجفال مارجن، بدل للدايركشن بتاعت الجنجفال مارجن بتاعي او بدل للفلور اللي انا ساند عليه. طيب عايزين نوصل يا فندم للدنشر بيز التانية اللي هي الباوندد ديت. الباوندد هتبقى على عكس الفري سادل، مش هنقسمها 3 تلات، هنوصلها لغايه ما توصل معانا لغايه اخر الليميت بتاعه الدنشر بيز بتاعتي، لان اكشولي ما عنديش اكريليك يغطي لي كل ده فملهاش لازمه. هنا هيبقى في فينش لاين بسيط هو اللي هيعمل لي الاكستنشن بتاعه الاكريليك ديورنج بروسيسنج. فعشان كده قاعده عامه جنرال رول في الباوندد سادل انا بوصل لغايه البوستير بوردر بتاعه الدنشر بيز بتاعتي. تمام، مش هيفضل غير ان انا انزل تحت الجنجفال مارجن ب 4 ملم بالمنظر ده عشان اوصل بقيه الميجر كونكتور بتاعتي، وابتدي املاها واكس بالمنظر اللي حضراتكم شايفينه. تمام، يبقى انا كده ايه؟ وصلت المانديبولار لينجوال ستراب مغطيالي all the lingual surface من اول السنجلوم لحد من 3 ل 5 ملم below gingival margin علشان يربط لي between الرايت والليفت دنشر بيز بتاعتي. شكرا لحضراتكم. هو اللينجوال ستراب واللينجوال بار من الحاجات الظريفه الصغيره اللي ما فيهاش كلام كتير على عجز الماكسيلاري. فكده يا فندم عملنا التو ديزاين بتاعه المانديبولار ميجر كونكتور، سواء كان اللينجوال بار او اللينجوال ستراب. شكرا لحضراتكم، صدعتكم وان شاء الله بالتوفيق، والمره الجايه هنشتغل مع بعض الدايركت ريتينر على خير ان شاء الله.